عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كما كتشوفوا الزا مورايا، عرفوني راني في المغرب. جيت المغرب على سلامتي. والله الا هادي توحشنا دغيا وقلت غنجي للمغرب. وهادي شدينا الورقة وجينا direct للمغرب. دابا راه غادي نصوم مع عائلتي هاد الشهر د رمضان. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. كما كتشوفوا الفيديو غنبداوه من المحطة ديال المازوت. جينا نديروا المازوت ان شاء الله باش غادي نشدوا الطريق. تسنى نقلب الكاميرا عندي. كما قلت لكم غزالاتي، جينا باش اننا نديروا المازوت وان شاء الله نشدوا الطريق لكيبيك سيتي. هذه اول مرة غادي نسافر هنا في كندا من بعد ما جيت من المغرب، يعني جيت لمونريال جلسنا في هذيك 4 ايام وراه جينا direct نيو برانزويك. المهم البنات خديت هاد ال plat بحال الشاورما بحال، المهم نجربوه. كما كتشوفوا البنات وصلنا لكيبيك، شدينا واحد ال chambre. المهم كاين هاد ال climatiseur، هاد الكرسي، هاد مهم ليا كما كتشوفوا، وانا واحد الكرسي، هذا فريغو صغير، تلفازة. Bienvenue à Québec. واحد البيرو صغير وانا السلام. كما كتشوفوا كاين هاد البلاكار يا ديك، وكاين تواليت والدوش فين ندوم، ها تواليت وهاد لافابو يا هذيك. دابا غنمشي ندخل حوايجي. هما البنات ارتاحينا الحمد لله، نعسنا فقنا، وكما كتشوفوا دابا وجدت راسي صافي. غادي نخرجوا نمشيو نتقداو ونقضيو الاغراض ديالنا وهي هذه. المهم البنات راه خرجنا غنمشيو غنسبقو. برد البرد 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 البرد. وهي la vue من هاد البلاصة. غادي نخرجو. زيد هاد القريعه ديالي فين ما مشيت. غنطيح الله يستر. قطن فيه لتحت وفيه الفوق. بنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كما كتشوفوا الزا مورايا، عرفوني راني في المغرب. جيت المغرب على سلامتي. والله الا هادي توحشنا دغيا وقلت غنجي للمغرب. وهادي شدينا الورقة وجينا direct للمغرب. دابا راه غادي نصوم مع عائلتي هاد الشهر د رمضان. راني غير كنضحك معاكم. جيت لل magasin ديال Petit مغرب، غادي نتقداو رمضان. وناخذوا داكشي ديال المغرب، راكم عارفين التمر. وهادي دابا غادي نوريكم شوية على هذا المحل اللي كيتواجد في كيبيك. جينا ليه باش ناخذوا شي حوايج اللي محتاجاهم. وهي هذه كما كتشوفوا البنات، عزيزه الجماهير flan في رمضان. انا صراحة عزيز عليا flan بزاف في رمضان، بالحق ما لقيتش اللي بحال هذا في ال fraise، تسالا طيروه. يا هذيك راكم تشوفوا الاثمنه، 1.50 دولار، 1.75 دولار. كاين كنور عاوتاني، كنور ديال الحولي، ديال البقر، ديال الدجاج. يا هذيك كاين ماشي غير الحوايج ديال المغرب، كاين حتى ديال التوانسه، ديال الجزائر. كاينه تونيك، لا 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 لا، تونيك حاضره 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 وبقوه. كاين العطريه، شنو كاين عاوتاني هنايا؟ زعفران، زعفران كمل قرايته وجات لكندا. اي اي اي، كاين شي حوايج اللي محطوط فيهم الاثمنه ديالهم وكاين شي حوايج اللي ما بانوليش. كاين هاد النكهات ديال الفانيلا، ديال اللوز، ديال داكشي. اختي هادو السيرون. وجيت الله كنقلب على عيشه، لاله عيشه بال confiture حتى هي الدواء، الله يستر، بقات غير الصغيرة وصافي. بحال هادي تفكرتها ماشي على حساب رمضان، تفكرتها على حساب العيد. نوجدو اختي الريشبوند، توحشت الريشبوند والله الا، والله الا باز السكر يا اختي، السكر ديال القوالب اختي، القالب وحاضر وبقوه. شحال داير القالب هنايا في المغرب؟ داير شي 10 دراهم، 6.7 دولار، 7 دولار. يا اختي شوف شنو لقيت، محبوب الجماهير الكف يا اختي، الكف الكف. شفتوا هاد الصف هادي كلشي هريسه، هريسه ديال توانسه، الهريسه ديال الجزائر، ديال المغرب. سبحان الله راه كلشي كيوصلنا اختي، عند بالك راه يوصلنا والو، كلشي عندهم تبارك الله ما شاء الله. كاين السكسو، اللوبيا، نشوفوا ها هي الاتقان اختي، الاتقان دايرة 2.99 دولار، 3 دولار. لالا عيشة يا لالا عيشة، لالا عيشة، لالا عيشة دايرة 53 دولار. ايه اختي انا خديت ال moyen الكبيرة ما لقيتهاش ب4.99، 5 دولار. وبالنسبة لهادو، هذا الكوك خنور فول 5.28. الزنجلان الابيض، هذا الطحين محمرينو ضارب 12 في 70 دولار. الزنجلان اختي، الزنجلان 12.10 دولار. اشكال القهوة يا اختي، القهوة اسطا واسطا، لالا اسطا شحال ضاربة في الثمن ما باليش. غادي نديكم واحد البلاصة عزيزه عليا. اتاي كانت جبت معايا اتاي من المغرب وتسالى ليا وبقيت en panne. واول حاجة قلت ملي نمشي هكا لكيبيك ولا والله تشري اتاي، واول حاجة غير دخلت خديت الاتاي يا دي، خديت منه جوج. انا عزيز عليا اتاي السبع. عندهم هنا جميع الاشكال ديال الاتاي. سلطان حاضر وبقوة، الشعرة، المهم كلشي كاين الصراحة. كاين حتى النعناع، نعناع جاف. ولكن انا كنشريه طري طري حسن الصراحه. شنو هذا؟ تاع هذا النعناع، نعناع جاف 2.50. ايه يا اختي كلشي كاين. ديت السميده الرقيقة، ديت الفينو، ديت نشوفوا السمن فين وصل تبارك الله 25 دولار. ما عرفتش واش غيبان لكم، شوف قداش غير زقه البرقوق 12 دولار، تمر 11 دولار. انا ديت واحد النوع اخر. الحلوة يا اختي اللي كانت كتعطيني جداتي ملي كنت صغيرة 10 دولار. ها لاله ماروخه يا اختي، لاله ماروخه، لاله ماروخه حتى فين وصلت؟ والله الا نوريكم واحد الحاجة والله تضحكوا. هذه ما يمكنش، هذه خصني نهضر معاكم face. شوفوا البنات، كررتي يا اختي كررتي، اش من الجفافه تبقاي تمسحي ليا الجفافه اختي وضربي لي الماء même si الخشب. وهادي كاين دوك الاشكال، داكشي ديال الحلوة، داكشي ديال المراشم. انا خديتهم déjà من المغرب الصراحة، ما محتاجاهمش. الوزانيه يا اختي واد سوس، واد سوس 12 12 12 50. هذا sauce algérienne. الورد اختي، الورد 8.49. كسكسو داري داير 5.25. كاين بزاف ديال الانواع ديال كسكسو، غير اللي ما بغاتش دير السكسو. ايه يا اختي تا هذيك مرت قرايتها والله الا. بطبيعة الحال الزيتون حاضر وبقوة. كتشوفوا غزالاتي، هذه هي الجولة ديالنا، وريت لكم شوية من داكشي اللي كاين. المهم غزالاتي كما كتشوفوا جينا l'hôtel، ارتاحينا شوية، déjà كلينا برا. دابا راها وصلت الساعة 8 د الليل، قلت غادي نخرجوا ندوروا شوية هنايا في Vieux-Québec، راه قريبه لينا شوية، وقلت ما حد راني هنايا ما فيها باس نمشيو نضربوا ديك الدورة وهذه. ايوا هي هذيك وما تمشيو فين. كنحاول انني نصور le maximum حيتاش صراحة العيا ديال الطريق يا هذيك، وقلت منها نقضي الاغراض ومنها زعما نصور لكم شوية، وكنتمنى ان الفيديو ما يجيش طويل بزاف. مهم راه شوية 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 من القاطط من الحاجة كما كيقولوا، وما تمشيو فين. C'est parti.